السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين اخواتي؟ كنتمنوا تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم البنات بغيت نشارك معكم ثلاثة الوصفات اللي غيكونوا زوين ان شاء الله ورائعين. المهم البنات كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وبقاو حتى الاخر، فيه شي حوايج زوينين اللي غادي تنفعكم ان شاء الله. كيف كتشوفوا هنايا بديت اول حاجة شاركت معكم الغدا ديالي. قلت شنو غادي ندير لهم غراطان خفيف ظريف. المهم داكشي اللي درت راه قليت بطاطا كيف شفتوا، وشحرت الكفتة مع البصله ودرت فيها حتى هي شوية ديال خيزو. هي الطريقة باش كياكلوا ليا ولادي خيزو، ما تيبغوش ماشي كلشي، المهم الصغار ما تيبغوش ياكلوا خيزو. المهم بحال هكا كلاوه وجات بنينه هاد الكراطه هادي، ما نقولش لكم رائعة. المهم البنات هنايا رانا بديت كنعجن في داك الخبز اللي كيجي بحال ديال les pâtisseries. هنايا كنوريكم الفران كيفاش صايرة كطيب هذاك الكغاطان، داك صاير كيطيب. المهم البنات كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع هادوك les shorts. هنايا البنات حطيت ليهم الامير واريج باش يمشيو دغيا للمدرسة، وعاد رجعتها الفران تقرملات مزيان. هذاك لينا حنايا مقادهم وهما كانوا زربانين دغيا عطيتهم منها بحال هكاك. المهم البنات الخبز ديال السميد اللي درت دهنت هاد اللاطه بشوية ديال الزيت، وهنايا حطيت السميد باش غنقرص، والعجينه راكم كيف شفتوها كيف قلت لكم. درت واحد الكمية ديال السميد ودرت جوج طاسات ديال ال force، طاسات صغار، ديك الطاسه البيضاء اللي كتشوفوا عندي، وصافي، والملحه والخميره وشوية سنيده. هنايا البنات حطيت شوية ديال الماء. ايوا نتوما تشوفوا كيفاش غندير. هنا البنات خديت واحد الكمية غنديرها في الماء ياك، درتها في الماء. هذا غادي ندير لها السميد، شفتوا صافي. هادشي اللي درت دابا، درتها في الماء، من بعد درتها في السميد، حطيتها هنا. دابا غندير هادي حتى هي، نديرها في الماء. ونديرها في السميد وندردر عليها. ما عرفت مالي كنبغي نقول الفينو كنقول السميد، المهم ما تدوش عليا درا الفينو. ونحطوها. غنكمل انا هادشي كامل اللي معايا ونرجع معكم. هانتوما البنات كيفاش طيبوا في الفران ديال الضو الخبز، شفتوا؟ هانتوما شفتوا كديروا الحرارة ال maximum، هنا كديروا التوقيت، والتوقيت ماشي مهم، يعني عقد ما درتو كثير ماشي مشكل، على حساب الخبز اللي عندكم. وهنايا كديروا الحرارة ديال الفوق والتحت، شفتوا؟ هادي فوق كتشعلوا غير فوق الراسو، هنا كتشعلوا لتحت الراسو، ما تدوش على داك الوسخ. هنايا كتشعلوا الفوق والتحت، انا دابا دايرة كتشعلوا الفوق والتحت، راه ديما تنمسح كيتوسخ. ايوا صافي البنات، وها نتوما الخبز دابا كيطيب. دابا انا راه كنجرب ندير الخبز بحال ديال ال pâtisserie. ايوا المهم يطيب البنات الخبز ونوريه لكم واش جاني بحالو ولا لا. وعندي واحد الخبزة باش نقارن، فهمتوا؟ يلا بقاو معايا. ها نتوما البنات الخبز بعد ما طاب، هانتي هادي ديال pâtisserie، وهذا اللي عجنت انا. شوفوا واش كاين شي فرق ولا لا. فين نحطها لكم؟ هنا. شوفوا كاين شي فرق؟ كاينش ياكو؟ بحال بحال. واه نجحت. اجي تشوفوا دابا من الداخل، غادي نشوفوا. ها نتوما فاش حلا زوينات ياك. دابا غادي نقطعو ومن بعد غادي نوريكم. ما عنديش البنات السيبوره، راه قلت لكم تهرسات باش نقطع وانتم كتشوفوا في نفس الوقت، ما عنديش. المهم غنقطع ونرجع، وما كاينش اللي يشد ليا بما قطعت لكم قدام عينيكم. شوفوا البنات، شوف شفتوا شو شحال صفر. شوف جواعر، والله الا فرحانة انا دابا. شفتوا جا زوين بحال ديال ال pâtisserie. ها محوي، نحلو هذه ديال ال pâtisserie ونشوفوا. بالعكس انا دابا حنسينا تغدينا به هذا ياكو، كان هذا مازال ما وجدش، وقلت ليه يجيب ليا الخبز باش نتغداو بما طاب هذا. ايوا بلاتي نحل لكم هذه حتى هي وتشوفوا الفرق بيناتهم. شوفوا البنات، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. ها انتم هذا زعما هذا حسب قولهم ديال السميد، يعني كيقول لك هذا خبز السميد ماشي خبز ال force. كيتباع هذا ب24 وحده صغيرة، وكاينين شي باتيسريات البنات كيبيعوهم ب30 ريال. المهم وشوفوا هذا الفرق بين هذا ديالي انا اللي فيه القمح. شفتوا؟ شوف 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 من ناحية فشفيشه بحال بحال، ولكن هذا غالب عليه ال force وهذا غالب عليه السميد، حيت انا درتو كامل سميد. غير شنو نقول لكم، غير درت جوج طاسات صغار هذوك، عرفتوا دوك الطاسه البيضاء الصغيرة ديالي، هي اللي درتها force. جواهر صافي، مبقيت كاع نشري من pâtisserie، غنبقى نديروها هكا. شفتوا؟ واعر. جربوها البنات وردوا عليا، ديروا نفس داكشي اللي درت. عجنتو البنات كيف قلت لكم بالخميره، درت واحد الكمية كبيرة ديال الفينو، ومن بعد درت الخميره والملحه على حسب القياس، ودرت واحد شوية ال force، جوج طاسات صغار صغار، يعني قدام داك الفينو والو، فهمتوا؟ ايوا صافي. والعجانه كلشي على العجانه. هاد الميكرا هي اللي كان فيها خبز. ايوا البنات صافي، وخليته تدلك مزيان وخليته ارتاح كيف شفتوا، ومن بعد درتو. ها نتوما شوفوا من هنا، هنايا كيديروا السنيده ولا ما عرفت شنو. هنايا درت الزيت، انا دهنت اللاطه بالزيت. شي وحدين تحمروا ليا بزاف، ماشي مشكلة، بقيت كنغسل في الماعن وما انتبهتش ليهم. ايوا صافي، وانتم دابا عاوتاني الفرن عمر ليا بالتفرتي تاع ديال الخبز، خصني تاني نمسحو. يلا غسلت الماعن البنات، شنقول لكم، ما كملتهم حتى عييت. ها نتوما شوف، شفتوا؟ بغيت ندير لكم واحد التحلية ولكن عييت دابا، باقا خصني نمسح الفورنو الاخر اللي كنخدم به، حالته حاله. وباقي لي هاد الخبزات اللي كنت مقرصاهم غير في سميتو، غير في الزيف، غير في القراص. اللي كيكون في القراص ما كيجيش بحال اللي كيكون direct داير، فهمتوا؟ اللي كيكون في اللاطه direct كيجي مختلف على اللي كيكون في الزيف. المهم صافي البنات، هذا هو الفيديو ديالنا. المهم الا قدرت ندير معكم ديك التحلية غنصورها معكم، ما قدرتش وقيله حتى الغدا. المهم ها نتوما معايا وديروا like. شوفوا ها نتوما بعد. ها الاضاءة دابا مزيانه، شفتوا؟ شفتوا كاينش الفرق بين هاد الخبزة ديال الحانوت ديال pâtisserie وهادو اللي درت انا. شفتوا؟ الا ما قلتهاش لكم غادي تسحبوا بحال بحال، ياكم. ايوا يلا نخليكم هاد الساعة، نلتقي بعد قليل. ايوا دابا البنات بعد ما مشيت استرحت واحد شوية، قلت نوض ضروري نصيب هادي ما نعكسش، الا مشيت تعكست صافي ما غاديش نوض. المهم عاد المهم البنات عرفتي درت لكم ديك اللقطة الاولى وشحال وانا جالسة كان التليفون عمر ليا وما بقاش بغى يصور ليا. المهم انا هنا البنات شفتوا مسحت الفرن من داك التفرتيت تاع الخبز اللي كان فيه. ودابا البنات غنصايب معكم التحلية اللي غنحتاجو فيها vanille وال flan وهاد القشطه ديال اولا والحليب سنيده وزلايف اللي غادي نديرو فيهم هاد الشيء. صافي دابا غناخدو كاسرول وغنديرو فيها هادشي كامل. غندير 4 المعالق ديال سنيده. المهم كل واحد كيدير على حساب الذوق ديالو، وغنحطهم فوق البوطه ومن بعد هانتوما معايا. صافي دابا البنات درت الحليب، هنا البنات رانا درت السكر، درت 4 المعالق، ودابا غنحل هادي وغنديرها حتى هي. دابا غندير دابا البنات غندير واحد معلقه كبيرة ديال المايزينا. غنخلطوا هادشي كامل ونحطوه فوق البوطه. هنا البنات ما توقفوش على التحريك، خصكم تبقاو تحركوا تحركوا تحركوا. صافي المهم انا باش ما نطولش وباش ما يتقطعش ليا الفيديو حتى يغلى ونرجع معكم. هنا البنات ما تحيدوش يديكم على التحراك، بقاو تحركوا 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 حتى يطيب مزيان، عاد حيدوا من فوق البوطه. عرفتوا البنات ما عنديش طاسات صغار وعندي غير هاد السليفات كبار، وفي الاول عمرت هادي ومني جيت ندير ما قدنيش. المهم حاولت قاديتهم ودابا غنديرهم في الثلاجة. عرفتي كيجي القوام ديالهم كريمي، باش نقول لكم رائعين. دابا غندخلهم الثلاجة يبردوا، ومني يبردوا غندوقهم ونقول لكم كيفاش جاو. المهم بقاو معايا. ودابا البنات بعد ما خرجته من الثلاجة ما نقولش لكم كيفاش جا القوام ديالو كريمي وبنين بزاف، ما تسخاوش تاكلوا 2 3. المهم البنات نتوما زينوا باش ما بغيتو، انا هنايا ما كانش عندي البنان باش نزين به. المهم اكتفيت غير بحال هكا. كنتمنى هذا الفيديو البنات يعجبكم، ولا عجبكم ما تنسونيش من التشجيع ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كيف قلت لكم ديروا like وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. والسلام عليكم مرة اخرى.